السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مهندس أحمد عبد الباقي من قناة All About Renewables. في فيديو النهاردة هنتكلم فيه عن أول مشروع لينا في برنامج PVSYST. في الفيديوهات اللي فاتت اتكلمنا عن الأبديتس اللي حصلت على برنامج PVSYST في الإصدار السابع عن إصدار 6، والفيديو اللي بعده احنا كنا اتكلمنا فيه عن واجهة البرنامج ومكونات كل جزء فيها. النهارده هنعمل أول مشروع بيزك قوي، هيكون جريد كونكتد، هنعمله بدون أي دخول في تفاصيل. هنقدر إن احنا نعرف نفسر كل جزء فيه، وبعد كده بإذن الله ندخل في كل جزء ان ديتيل. أوكي؟ طيب مبدئيا علشان أعمل مشروع جديد جريد كونكتد عندي اختيار من اتنين، يا إما أدوس على جريد كونكتد أو أدوس على بروجكت. طيب إيه الفرق ما بين الاتنين؟ هو فرق بسيط قوي. جريد كونكتد لما بيكون عندي مشاريع قبل كده أنا شغال عليها، ده بينقلني لآخر مشروع أنا كنت شغال عليه. أوكي؟ طيب طبعا هنا عشان ريزنت بروجكت أنا مختار ورك سبيس تانية مختلفة، فانا ما عنديش مشاريع، فده حرفيا هينقلني تقريبا لنفس النتيجه ده، لكن الطبيعي ان ده بينقلني لاخر مشروع كنت شغال عليه. طيب طبعا عاوز اعمل نيو بروجكت، هدوس هنا نيو جريد كونكتد بروجكت وابدا ان انا ادخل. اول حاجه هيسالني عليها ان اسم المشروع بتاعك ايه، فانا هنا هدوس هقول مثلا تيست بروجكت. اوكي. طيب فاول حاجه بيقول لي بعدها، هو هنا بيقول لي البيانات اللي هو محتاجها بكل اختصار. هيقول لي انت النهارده محتاج تختار السايت بتاعك، جيوغرافيكال سايت. هنا تقدر تضيف موقع جديد، وهنعرف بعد كده ازاي نضيف مواقع جديده باكتر من طريقه، او ان انا اختار من المواقع اللي هي مسجله فعليا على البرنامج. هنا للتبسيط هنختار من مواقع مسجله. هقول له اختار لي من افريقيا مثلا كايرو، فانا هلاقي متسجل عليه كذا حاجه للقاهره. في عندي القاهره مثلا هيد كوارتر او المطار، هما الاثنين في ايجيبت. خلاص هاخد مثلا اي لوكيشن فيهم. فهنا ظهر لي مثال بيقول لي الماتيريال فايل دوت انت محتاج ان انت بس تجهزه. اوكي هو متواجد، فاعمل بس سيف للبروجكت. هندوس سيف، هيظهر بالاسم دوت، هنعمل سيف. طبعا هنا المشروع بسيط فبنقول له تيست بروجكت. بعد كده انا محتاج ان انا بالتفصيل اعمل الديسكريبشن دوت، اسمي المشروع كويس، لان مع زياده المشاريع ممكن اتلخبط ما بين البروجكت والتاني. اوكي. مجرد ما عملت سيفنج لكل ده كله، بدأ نقلني لجزء أهم، الجزء ده اللي أنا بقدر إن أنا أختار فيه السيستم بقى. تمام. هو هنا بيقول لي الأورينتيشن از نوت ديفايند، يعني أنت النهارده ما عملتش ديفينيشن للأورينتيشن بتاعتك اللي هي الزوايا بتاعتي. هدوس على الأورينتيشن وأدخل جواها، وهقول له بكل اختصار أنت النهارده هنا التلت أنجل ممكن أنزلها 25، ماشي، والأزموس سيبها زيرو. طيب في البي في سيست عشان نكون عارفين، هنا الزيرو ديت بتعني ان هو الموديول متوجه ناحيه الجنوب. تمام. النقطه الحمراء ديت اللي هي الايدج، اللي هي الابر ايدج بتاعت الموديول، فهنا الموديول دوت باصص ناحيه الجنوب. يعني لو انا عملته 90، هو هنا باصص ناحيه الغرب. سالب 90، هو هنا باصص ناحيه الشرق. 180 هيكون باصص ناحيه الشمال. فهنا لو انا سبته في حاله وخليته ناحية الجنوب، هو قيمة صفر. دي هتفرق معانا بعد كده لما هنعمل إضافة لبعض الأمور التانية على البروجكت. النهاردة عشان بنتكلم بكل بساطة هنسيبه على الوضع بتاعه، نخلي الأنجل 25. هنا هيظهر معايا إن هو تقريبا اللوسز لا تكاد تذكر، ممكن لو زودتها طبعا 26 27 هتلاقيها اتقلبت صفر، بس يعني اتس اوكي. ممكن نخليها 25. مشروع النهارده مبدئي هنشرح كل الحاجات دي بالتفاصيل في مشاريع تانية بإذن الله. هدوس اوكي. هنا ظهر لي يقول لي define the system. السيستم دوت اللي هو بكل اختصار الموديولز والانفرتر، اللي هي اهم حاجه في المشروع ككل، والتوصيلات بتاعتي. هدخل السيستم، هبدا ان انا اختار. هلاقي الجزء اللي فوق ده خاص بجزء السب اريز. كنا اتكلمنا عن ان السب اريز من ضمن الابديتس اللي حصلت في بي في 7 ان هنا عندي unlimited سب اريز. في فيرجن 6 كانوا 8 بس، وكانوا بيظهروا كلهم فوق هنا، لكن هنا بقوا بيظهروا لي على الجنب اليمين. هنا بيظهر لي السمري بتاعت المشروع جلوبال سيستم. يعني لو عندي 100 سب اري، هنا الاجمالي بتاع الموديول الاريا كلها، كل الباور وهكذا. تمام. طيب هنا بيظهر لي الانجل بتاعتي كتلت وازموس. الجزء دوت اللي هو بري سايزنج هيلب، لو انا اخترت الجزء دوت هو بيساعدني شويه. ان انا لو قلت له مثلا عاوز اعمل مشروع 50 كيلو 60 كيلو، بيساعدني في السلكشن فيما بعد، يعني مجرد مساعده بسيطه. هنا ممكن يقول لي تختار بعدد بقدره المشروع الباور بتاعته، او
بالاريا، بس خلي بالك ان دي اريا الموديولز مش الاريا بتاعت المبنى، فخلي بالك من دي قوي. فغالبا مش بنستخدم ديت، لان طبعا انت عندك بيكون في المبنى بيكون في سبيس انت مش بتستخدمه، اما يكون انتر سبيس المسافات البينيه ما بين الصفوف او اجزاء عليها ظل مثلا، فانت ما يفضلش انك تستخدم ديت لان مش هتكون نتيجه ادق حاجه. ولكن انت عندك هنا تستخدم الانتر بلان باور ديت، اللي هي الباور اللي انت مخطط تعملها. على سبيل المثال انت عاوز تعمل 50 60 70 anyway، ايا كان الجزء اللي انت عاوز تشتغل عليه. تمام. اما نيجي ندخل هنا، اول جزء هتختار البي في موديول. في البي في موديول تقدر ممكن انت تقول له انا عاوز الحاجات اللي انتجت في السنين ديت، او تقول له all modules، او لو انت عندك موديولز معينه بتشتغل بيها فبتقول له الفيفورتس بتاعتي. حرفيا في كل شركه بيكون ليها المورد بتاعها، يعني شركه اكس هتكون بتشتغل مثلا بموديولز جي اي او جينكو او ترينا سولار، وانفرتر مثلا هواوي، او مثلا انفرتر سان جرو. شركة تانية بتشتغل بموديولز تانية وبتشتغل مثلا بفونيس كانفرتر. شركة تالتة بتشتغل باس ام اي مثلا، بتشتغل سامتك. ايا كان، فكل شركة بيكون بيفضل منتجات معينة هي دي المورد بتاعه بيوردها له، وعنده قدرات معينة بيشتغل بيها. هنا طبعا بنشرح حاجة سيمبل قوي، فهنختار اي حاجة وهنبدأ ان احنا نقول مثلا all manufacturers. لا، انا هختار مثلا شركة معينة، ممكن على سبيل المثال نختار لونجي. اوكي. ليه لونجي؟ ايا كان المشروع، ممكن المشروع اللي جاي نشتغله بجي اي، المشروع اللي بعده نشتغله بترينا، مش تحيزا لشركه معينه يعني. تمام. هنا عندي هلاقي القدرات اغلبها ظاهر في لونجي. طيب ممكن انزل تحت هلاقي ان اقصى حاجه كانت 540 هي ابديت لحد 2020 لان اصدار البرنامج دوت حديث. طيب هختار منها مثلا ال 500. اوكي. طيب النهارده انا كنت مديله اقتراح فوق 50، لسه هو ما اشتغلش لان لسه ما اخترتش الانفرتر. هنزل في الانفرتر نفس الموضوع، هيقول لي كل المتاح وممكن نختار منه مثلا اي بي بي. نشوف ال 50 الاي بي بي. طبعا اي بي بي دلوقتي بقى فيمر، بس يعني ايه، هندخل نختار من اي منتج يعني. في هنا ال 50 تريو تي ال، طبعا دي اصدارات قديمه، الجديد منهم كله تي ام، فهنختار يعني على سبيل المثال ناخد دوت. تمام. طيب هنا في الاختيار هنا مفيش اوبشنز كتير لان دوت سنجل ام بي تي تي ال دوت بالذات، لكن لو اخترنا شركه تانية مثلا زي هواوي هتلاقي ان ال 50 في اكتر من ام بي تي، فهتلاقي ظهر لك يوز مالتي ام بي تي ديت. ممكن نقلب 60. اوكي مفيش مشكله. تمام. ونخلي دي 60 عشان نشوف بس المساعده بتاعتها عامله ازاي. هنا 60 في 4 ام بي تي، هو هنا بيستخدم كل ام بي تي لوحدها as a separate inverter. تمام. دي في بعض الأحيان بتكون مفيدة وفي بعض الأحيان بتزهقنا شوية، فبنكنسلها ونخليها بير انفرتر. هنا نمبر اوف انفرتر، بس هو انفرتر واحد. لو دوست على دي شايفها لي 15 كيلو. تمام. فأنا هلغيها دلوقتي ونعرف بعد كده احنا امتى نستخدمها، يعني امتى يكون لازم استخدم ديت. هنا هشتغل، هو انا معايا انفرتر واحد 60 كيلو ولونجي سولار اخترت 500، انا بحاول ابسط بقدر الامكان. وهنا هو طبعا كان مقترح 30. اوكي. طيب انا عندي هنا نقطه، ال 60 كيلو ده كان فيه ميزه ان هو 1500 فولت، فمديني الاوبشن ان انا اوصل 30. بس هنا لانه بقى بدا ان هو ينصحني قال لي لا خلي بالك عشان في مشكله في درجه الحراره، فاقصى عدد تقدر توصله 29 واقل عدد يفضل انه ما يقلش عن 19، فممكن انزل 29. بس نصيحه ما تحاولش تشتغل باعداد فرديه، هتزهقك في الوايرنج في التنفيذ، فممكن ننزل لل 28. طبعا كل ما تزود عدد الموديولز ان سيريز بيكون افضل عشان بيقلل اطوال الكابلات، بس الاعداد الفرديه بتعمل لك مشاكل كتير في الكونكشن، هتزهق في فريق الصيانه فيما بعد وبتزهقك في وقت الكونستراكشن وهكذا. تمام. فحاول بقدر الامكان انك تخليه عدد زوجي. طيب هنا اختار لي عدد الاسترنجات، قال لي لو انت اشتغلت 28 ممكن تشتغل 4 استرنجات ان بارل. لو انا خليت 5 هيبقى في هنا نسبه اوفر سايزنج. هنا اداني الحقيقه الرساله باللون الازرق. الرساله باللون الازرق
ما بتضرنيش، يعني مفيش اي مشكله، تقدر تعمل بيها سيميوليشن. الرساله باللون الاصفر هو بيدي لك warning، يعني انت بيحذرك من نقطه معينه، انت مثلا ازيد من القدره المطلوبه او اقل منها، بس within range، يعني تقدر تعمل سيميوليشن. رساله باللون الاحمر بيمنعك تماما انك انت تنفذ السيميوليشن. طيب خلينا ننزل كده نشوف. دي رساله باللون الاصفر، اقدر اعمل سيميوليشن؟ اوكي مفيش مشكله، لان انا هنا حاطط 56 كيلو على انفرتر 60 كيلو، فبيقول لي انت عامل 93% منه. يعني انت تقدر تزود عن كده، فيعني براحتك، بس يعني الافضل انك انت تزود، هو بينصحك انك انت تزود. تمام. اما الرساله باللون الازرق لما انا زودتها دي عادي جدا، مفيش ادنى مشكله. الرساله بقى باللون الاحمر، بص بقى كده هنا: The inverter power is strongly undersized. انت النهارده حاطط 98 كيلو على انفرتر 60 كيلو، في 63% اوفر سايزنج، فدي فيها مشكله، ده انت مش هتعرف تعمل اصلا السيميوليشن بتاعتك. اوكي طيب نرجع تاني، نخلي ديت كده وندوس اوكي، وندوس طبعا بما ان مفيش اي مشاكل فنقدر ندوس سيميوليشن. طبعا السيستم بسيط جدا، فالسيميوليشن خلصت بكل بساطه. هندوس سيف البروجكت وندوس كلوز. من هنا نقدر نشوف الريبورت بتاعنا. اوكي بس قبل الجزء دوت في هنا جزء اسمه الفاريانت. الفاريانت دوت يعني حاجه مهمه جدا جدا جدا. النهارده انا ممكن عملت المشروع دوت بنفس اللوكيشن بنفس المبنى، بس عاوز اعمل له كذا اوبشن، اكتر من اوبشن ده. وحقيقه دوت قبل كده كان بينفعنا لو انا عندي مثلا السيستم فيه اتجاهات كتير، فالثمانيه سب اري ما كانوش بيكفوا، فبضطر ان انا اعمله على كذا فاريانت. لكن دلوقتي بما اني بقى عندي unlimited variant، دلوقتي هو بيفيد معايا في نقطه مهمه قوي، ان انا اقدر اضيف variant جديده. طبعا هي variant واحده دلوقتي لان ما عملناش حاجه اضافيه، فاقدر ان انا اضيف variants جديده باضافات مختلفه. اقدر ان انا استخدم هنا موديولز 500 من لونجي مع انفرتر مثلا من هواوي، ممكن بانفرتر تاني اشتغل اجرب بموديول بباور مختلفه اقل او اكتر، اوصل توصيلات مختلفه واعمل كومباريزون وهكذا. فالفاريانتس ديت اقدر ان انا ازودها بس ان انا لازم اعدل الاسم دوت علشان اكون فاكر التعديله اللي في الفاريانت ديت كانت ايه، علشان ما تكونش ناسي انت المشكله عندك فين. تمام. اوكي طيب هنا علشان اظهر الريبورت بتاع المشروع اللي انا لسه عامله سيميليشن، ظاهر لي الاجزاء بتاعته. اول صفحه دي اللي هي المقدمه او الكفر بتاعه. تاني صفحه دي بيظهر لي فيها بعض التفاصيل بتاعه المشروع، السامري بتاعه، اللوكيشن، ايه التفاصيل بتاعته، هل في مثلا نير شيدنج مثلا، هل في ايه الانفرترز اللي شغاله فيه، ايه الموديولز على ده، يعني بصوره مبسطه جدا. إيه الانتاج بتاعه. تمام. وهنا الاندكس بتاعه او تيبل اوف كونتنت. الصفحه الثالثه بيظهر لي فيها بقى تفاصيل اكتر، السترينجز متوصله كام سيريز مع كام بارلل، عددهم قد ايه، الباور بتاعتهم قد ايه، الدي سي تو اي سي ريشيو بالمثل مع الانفرتر. طبعا لان المشروع سيمبل فالجزء ده صغير، الجزء ده بيبقى كبير قوي لما بيكون عندك سب اريز كتير. اما بعد كده الاري لوسز ده بيظهر لك بعض اللوسز اللي هي باي ديفولت متواجده في البرنامج، وعندك مثلا الاي ام لوسز ولو في سويلنج لوسز وهكذا. طبعا احنا ما دخلناش فيها النهارده لان هنتكلم فيما بعد عن ديتيل لوسز ده ندخل فيها بالتفصيل باذن الله. في الصفحه الرابعه عندي دي بقى التشارتس الاهم، يعني عندك البرفورمانس ريشيو، وده بيكون بكل اختصار الانرجي اللي هي المفيده اللي انت هتستفيد بيها حرفيا. تمام كده، على كل الانتاج اللي المفروض ان هو يتم انتاجه من المحطه. فده بيبين لك ان هي بتكون متوسط على مدار السنه بنسبتها قد ايه. هنا هو ظاهر البرفورمانس ريشيو او البي ار 85%، حرفيا هو بيقل عن كده لما بتعمل الديتيل لوسز وبتدخل داتا اكيوريت اكتر، فبيكون اقل من كده شويه. وطبعا ده بيختلف باختلاف اللوكيشن وباختلاف حاجات كتير، باختلاف زاويه الميل، كل الامور دي كلها بتاثر عليه. السبيسيفيك برودكشن من اهم الامور اللي المفروض ان يعني نحطها في الحسبان، اللي يخليني اقدر ان انا اغير الانجل، اغير موديول، اغير حاجات كتير قوي في المشروع بتاعي. لان ده بكل اختصار بيقول لي او هو بيكون انديكيشن انت كل كيلو وات بيك
من السولار ديت هتديك كام كيلو وات اور في السنه. يعني النهارده ركبت 10 كيلو، كل كيلو بيديني 1793، فبكل اختصار هضرب في 10 كيلو هيبقى ديت بالظبط. تمام كده. هنا دي اللوسز اللي جايه لي من السيستم او من الانفرتر او من ال سي كوليكشن، فيعني دول من اهم التشارتس اللي بتكون متواجده. هنا بيبين لي انتاجيه كل شهر في السنه وده الاجمالي بتاعهم. تمام. وده التشارت الاهم على الاطلاق بصراحه، ده اللي بيبين لي كل اللوسز، وهيكون شرحنا في المرات اللي جايه باذن الله في الاجزاء ديت هندخل فيها ان ديتيل، لان هتفرق معانا جدا. كل اللوسز هنبدا ان احنا نضيفها او نغير فيها ونشوف تاثيرها هنا ونشوف تاثيرها على الانتاج النهائي. تمام. الجزء الاخير هنا ديت بعض الاضافات، دي بعض الكيرفات بتبين لي الاوتبوت بتاع الباور بتاعتي. يعني هنا دوت كيرف بيبين لي مثلا انت في كيلو وات اور بير داي، انت اغلب الايام هيكون انتاجيتك في اليوم قد ايه، مثلا 50 70 80. ده معدل بسيط معين. في ايام معينه مثلا هتنتج 700 300 400 500. تمام. ممكن نتكلم فيهم بالتفصيل فيما بعد. اوكي. ودوت السيستم باور ديستريبيوشن، يعني انت عندك اغلب القدرات اللي انت ممكن تشوفها لحظيا على الانفرتر. يعني الانفرتر في النهايه اما بيكون 60 كيلو وانا موصل عليه 60 كيلو، يعني ما تكونش متخيل انك انت هتشوف 60 كيلو عليه، لا بيكون اقل من كده، او الباور بتاعته اللي بتطلع اقل من القدره اللي متركبه عليه. طيب القدرات ديت احتماليه انها تظهر قدامي قد ايه؟ احتماليه انها تطلع 60 قد ايه؟ احتماليه انها تطلع 30 قد ايه؟ ده على مدار اليوم. تمام كده. وهكذا. دي بالنسبه للاجزاء بتاعه الريبورت بتاعنا اللي نتج عن المشروع. تعمل له سيف وتبدا انك انت تسيفه عندك بايا كان المسمى بتاعه. اوكي. طيب في جزء بسيط ممكن ان احنا ندرج فيه اللي هو في السيستم برضو. انا هنا لو انا دخلت في simplified sketch، ده بيبين لي بكل اختصار المكون بتاع السيستم بتاعي: بي في اري، الانفرتر، اللود او اليوزر نيد، وده الجريد. طبعا بما ان ما دخلناش يوزر نيدز فهو بيطلع حرفيا على الجريد. طب الجزء الثاني اللي مهم قوي هنا حرفيا السايزنج بتاع السيستم بتاعي. ده بصراحه بيكون انديكيشن مهم جدا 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 عندي، لان بيكون عندي ليميتيشنز على الجهود بتاعه الانفرتر بتاعتي، وببدا ان انا وفقا ليها احدد عدد الموديولز اللي متوصله توالي وتوازي مع بعضها. تمام. طيب هنا في الحاله دي انا مثلا موصل 28 موديول ان سيريز. هنا الام بي بي او الماكسيمم باور بوينت بتكون عندي هنا. طيب اقصى نقطه عندي المفروض ان هي 1500. الفي ام بي بي ماكسيمم بتكون 1450 للانفرتر دوت. تمام. مكتوبه اهي الاوبريتنج فولتج من 600 ل 1450. الماكسيمم 1500 ده اقصى جهد ممكن هو يتحمله. المينيمم 600. فانت ما تحاولش انك انت مثلا تحط لي ديت عدد الموديولات المتصله ان سيريز مثلا 10. بص في الحاله ديت انت اقل من الاوبريتنج فولتج، وما ينفعش ان انا مثلا اخليها 35. بص انا تخطيت الماكسيمم، يعني خلاص انت كده ما ينفعش اصلا توصلهم، بعيدا عن ان هو مش هيعمل سيميوليشن، انت مش هينفع انك انت توصلهم عليه. تمام. فانت دايما بتكون مهتم جدا بالنقطه ديت. طيب بالنسبه لعدد السترينجز ديت بتفرق معايا في الكرنت وفي الباور في الكيرف دوت بكل اختصار. ده الكيرف اللي احنا كنا لسه او الشارت اللي احنا كنا لسه شايفينه في الريبورت دلوقتي. خلينا نشوف كده ده بيأثر معانا في ايه. انا هنا لما باجي اتكلم مثلا هو الانفرتر كان 60 وانا عامل عليه اوفر سايزنج 17% او 16.7%، حاطط 70 كيلو على 60 كيلو. طيب دي نسبه اكسبتبل شويه، من 10 ل 15 ل 20% ممكن نتكلم ان هي اكسبتبل. هنا ما عنديش اي اوفرلود لوسز. طب خلينا كده نشوف لو انا زودت سترينج بقى 40% اوفر سايزنج، يعني انا مزود شويه كتير. طيب دول عملوا ايه؟ دول بكل اختصار اتسببوا ان يظهر لي اوفرلود لوسز. طيب الاوفرلود لوسز ده نتج منين بكل اختصار؟ الشارت او الرسمه اللي باللون الاخضر ديت دي الباور اللي المفروض تطلع هنا كباور وهنا كانرجي. تمام كده. المفروض تطلع من السيستم بتاعي فعليا، ولكن الفعلي هيكون اللون البنفسجي دوت او الموف دوت اللي هيطلع لان هو ليميتد بالباور بتاعت الانفرتر. طيب الفرق ما بين الاثنين دول هو ده اللي بيساوي لي كانه لوسز. طيب
هنا ظهر لي كقيمه 479 كيلو وات اور. ليه؟ لان انا بكل اختصار انا ما قدرتش استفيد بكل القدره اللي بتنتج عني من الانفرتر دوت. ليه؟ النهارده انا مركب عليه 84 كيلو، هو في افضل حالاته هيديني 60، ممكن يدي فوق ال 60 شويه في درجات حراره معينه. طيب في الاوقات اللي فيها اشعاع ضعيف فكويس، انا هستفيد بقدره كويسه جدا، هتلاحظ ان انا واخد كل الباور بتاعتي. لكن في الاوقات اللي عندي باور عاليه او اشعاع كويس اسف، الباور بتاعتي مش هقدر استفيد بيها كليا، فاصبحت عندي لوسز بيتعمل لها ليميتيشن، ما بتطلعش اصلا من الانفرتر، وفي الحاله ديت بتسجل عندي كانها لوسز. طيب نشوفها اكتر عشان اشوف اللوسز ممكن تكون فرقها قد ايه. هنا طبعا انا زودت النسبه جدا فاداني 9.6% اوفرلود لوسز. فبص الفرق زاد جدا عندي، لان انا في كتير قوي من الباور بتاعتي مش قادر ان انا استفيد بيها، حتى القيمه هنا بقت قيمه كبيره جدا. طب هو باي ديفولت البرنامج بيكون مظبوط على 3% اوفرلود لوسز، انت تقدر انك انت تعدلها او تغيرها وتقللها لو انت محتاج انك انت تعمل اوفرلود اكتر من 3%، لكن طبعا ده بيخسرك فلوس، لكن في بعض الاعتبارات بتؤخذ في الموضوع ده. طب منين اقدر اعدل الجزء دوت؟ عن طريق طبعا لان ما عملش اي تعديل في المشروع فمش محتاج ان اعمل وان سيميوليشن تاني، عن طريق ان انا لو عملت البروجكت سيتنج ده خاص بالبروجكت بس مش بالبرنامج كله. بروجكت سيتنج اقدر ان انا اخليه اعدل في الاجزاء ديت. طيب ايه الاجزاء اللي انا ممكن اعدل فيها؟ ده الاوفرلود لوسز، ممكن اخليها 1%، 2%، 3%، 4%، 5% زي ما انا عاوز، بس اهم حاجه اكون عارف بعمل ايه. تاني حاجات اللي احنا بنعدل فيها التمبريتشر. هنا هو بيبدا من -10 واعلى درجه عنده 60، في بعض الدول الحاره ما بيشتغلش على -10، اصلا درجه الحراره ما تنزلش تحت الصفر، يمكن ما بتوصلش للصفر اصلا. تمام، فممكن اخليه في الكيس ديت اخليه يبدا من الصفر. ليه؟ لان في الحاله دي ممكن ازود عدد الموديولز في السترنج الواحد. طب خلي بالك قوي من ديت، لان ممكن انت تغير ديت تخليها مثلا 5 او 10 درجات، فده يخليك تقدر توصل 30 و31 و32 موديول ان سيريز. فالبرنامج وافق وعمل لك السيميوليشن وطلع لك النتيجه، بس انت لو نفذت على الواقع انت ممكن تحرق الانفرتر. عشان كده لازم لو انت بتعدل على حاجه تكون عارف انت بتعدل ايه بالظبط. اوكي، طيب احنا هنسيبهم مبدئيا دلوقتي لان احنا النهارده بنشرح السيستم بكل بساطه، وقدرنا ان احنا نطلع اول تقرير لينا من برنامج بي في سيست، وعرفنا شكل الريبورت بيكون ازاي ومكوناته ايه. واي استفسارات ليكم ممكن تكتبوها في الكومنتس باذن الله. اعمل سبسكرايب، لايك، شير علشان نقدر ان احنا نكمل بامر الله ونشرح باقي الاجزاء والمشاريع بعد كده بامر الله. ندخل في تفاصيل اكتر ونعدل في المشروع بتاعنا ونزود الفاريانتس ديت باضافات جديده باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.